السلام عليكم. لحد منتصف القرن ال19 كانت العمليات الجراحية خيار أخير ويائس، وكان المريض بيبقى واعي من غير لا مخدر ولا مسكن للألم. عشان كده كانت العمليات الجراحية قبل الوقت ده محاطة برعب يفوق الخيال وعذاب لا يوصف ومخاطر كتيرة جدا. وما كانش المريض هو الشخص الوحيد اللي بيعاني في الموضوع ده، لا كمان الأطباء الجراحين كمان كانوا بيواجهوا قلق وصعوبة كبيرة جدا، لدرجة إنهم في الوقت ده كانوا بيوصفوا السير إلى غرف العمليات بالسير إلى المشنقة. يا ترى العمليات الجراحية قبل الوقت ده كانت بتتم إزاي؟ وبعد الفترة دي بقت بتتم إزاي؟ ده هيكون موضوع حلقتنا النهاردة. لو أنت مهتم تعرف خليك معنا. أهلا بيكم، أنا دكتور أيمن مسلمي، ودي حلقة جديدة من حلقاتنا على قناتكم دنيا الدواء. الوثائق القديمة بتقول إن الإنسان حاول منذ آلاف السنين إنه يبطل الشعور بالألم، خصوصا في حالات التدخلات الجراحية. الأشوريين مثلا كانوا عند إجراء العمليات الجراحية بيحاولوا يعطلوا الدورة الدموية اللي بتوصل للمخ، وده بالضغط على الشريانين السباتيين الموجودين في منطقة الرقبة، وده عشان يوصلوا المريض لحالة الإغماء وفقدان الشعور بالألم. وبالمناسبة الشريان السباتي كاروتيد ارتري ده معناه باللغة اليونانية القديمة شريان النوم. بعض الأطباء لجأوا لمساعدين بيتميزوا بالقوة العضلية عشان يكتفوا المرضى بتوعهم أثناء إجراء الجراحات، زي مثلا الجراحات البسيطة أو تكبير الكسور. أطباء تانيين لجأوا لحيل أخرى زي التنويم المغناطيسي أو الإلهاء بتعريض المريض لمهيجات أو مسببات ألم أخرى عشان لفت انتباهه أو صرف انتباهه عن الألم الناتج من الجراحة. الأطباء الصينيين مثلا حاولوا التحكم في الألم عن طريق الوغز بالإبر في أماكن التوصيل العصبي. كمان هنعرف بعد شوية إن القدماء المصريين برعوا في استخدام الطريقة دي، لكن للأسف كل المحاولات دي كانت غير مجدية وغير فعالة في الحالات الجراحية الكبيرة واللي كانت بتسبب ألم شديد لا يحتمل للمريض اللي بيخضع ليها. بعض الأطباء لجأوا لتعريض الجزء المصاب أو اللي هيتم فيه العملية لتبريد شديد جدا زي وضعه في تلج مجروش، وده عشان يبتدي يقل الإحساس فيه لأقل درجة ممكنة. بعضهم لجأ لربط العضو المصاب لمنع وصول الدم ليه، وبالتالي تقليل الإحساس بالألم في المنطقة المصابة واللي هيتم فيها الجراحة. بعد فترة وملاحظة الإغماء عند حدوث ارتطام للرأس، فكروا في إحداث حالة من الإغماء، فلجأوا مثلا للكم الفك أو الضرب بمطرقة على خلف الجمجمة بعد تغطية الرأس بغطاء من الخشب وأحيانا من الحديد، وده قبل إجراء العملية الجراحية مباشرة عشان يفقد المريض وعيه لفترة من الوقت يقوم فيها الجراح بتأدية مهمته. وبالمناسبة الإغماء بيحصل بالشكل ده لما بيصطدم المخ بعظام الجمجمة، لكن طبعا درجة الوعي ومدة فقدانه بتبقى غير معروفة وغير قابلة للتحكم. بعد كده جه عصر النباتات والكحول. القدماء المصريين كان ليهم فضل كبير في اكتشاف بعض النباتات اللي ليها تأثير كبير في تخفيف الآلام، زي الخشخاش واللي استخرجوا منه الأفيون وعشبة السكران ونبات الحشيش وغيرها، وكانوا أول من عرف البيرة. القدماء المصريين كمان كانوا أول من عرف البيرة وتأثيرها المخدر، والبيرة ده مشروب كحولي بيتصنع من النشا وتخمر السكر. القدماء المصريين كمان كانوا أول من اكتشف مخدر موضعي للجروح، وكان بيتكون من مسحوق حجر منفيس المذاب في الخل. الفراعنة كمان اكتشفوا علم الميتو لإيقاف الإحساس بالألم، وده كان عن طريق الوغز لما درسوا واكتشفوا الأوردة والشرايين الموجودة في الجسم، وده عن طريق الوغز لما اكتشفوا الأوردة والشرايين في الجسم واكتشفوا مواقع النبض، واستخدموا الوغز بالإبر في الشرايين والأوردة الموصلة للعضو المراد استئصاله أو إجراء الجراحة فيه. جه دور العرب بس طبعا أيام المجد، وكانوا أول من استخدم المخدر في إجراء الجراحات. الأطباء المسلمون الأوائل اكتشفوا نباتات وأعشاب ليها قوة وتأثير في عملية تخدير الألم،
وكان الطبيب العربي المسلم أبو القاسم الزهراوي بيستخدم خليط من نباتات مختلفة زي السوان والشليم والسكران عشان يخدر بيه مرضاه قبل إجراء الجراحة ليهم. وخليط التخدير ده على فكرة دخل لأوروبا بطرق كتيرة ومختلفة وفضل معمول بيه حتى أوائل القرن ال18. والأطباء المسلمون الأوائل هم اللي ينسب ليهم الفضل فيما يعرف بالإسفنجة المخدرة اللي كانت بتتنقع في عصير من خليط من المواد المخدرة زي الحشيش والأفيون والشوكران وست الحسن، وكانوا بيسيبوها في الشمس لعدة أيام، وعند الحاجة لاستخدامها بيرطبوها بقدر من الماء وتوضع بعد كده على فم المريض عشان يستنشقها ويغيب عن الوعي لعدة ساعات بيقوم فيهم الجراح بإجراء العملية الجراحية دون أن يشعر المريض بأي ألم. كمان العالم المسلم الكندي توصل إلى استقطار الكحول، والرازي توصل أو اكتشف حمض الكبريت. بعض الأطباء في العصر ده دمجوا ما بين الاتنين واستخدموهم في الاستنشاق عشان تخدير المرضى. ولما نعرف إن الإيثر وهو أول وأشهر مادة كيميائية مخدرة استخدمت للتخدير العام بتنتج من تعامل الكحول مع حمض الكبريت لاستقطار واستخلاص قدر من الماء منه، بتنتج من تعامل الكحول مع حمض الكبريت بالتقطير واستخلاص جزء من المية منه، هنعرف ان العلماء المسلمين الاوائل كان ليهم الفضل في وضع اسس تركيب المادة دي، واللي زي ما قلت اول مادة كيميائية استخدمت في التخدير العام. أما في أوروبا ففضل الماريجوانا والأفيون والكحول هما المستخدمين في عمليات التخدير ومنع الألم عند إجراء الجراحات، لكن طبعا للأسف كان ليهم مشاكلهم وأضرارهم الكبيرة. الجرعات الصغيرة منهم كانت غير كافية لإحداث تخدير بكفاءة لمدة طويلة، كمان الجرعات الكبيرة منهم كانت بتسبب الغثيان والقيء وأحيانا الوفاة. في منتصف أكتوبر عام 1804 دونت المراجع الطبية أول عملية جراحية تجرى بعد تخدير عام، وكانت لامرأة تبلغ من العمر 60 عام لاستئصال جزء من الثدي، وكان الطبيب الياباني هاناوكا سيشو هو اللي أجرى الجراحة دي. سيشو تمكن من خلال التراث الصيني من صنع شراب بيسبب التخدير وسماه تسو سينسان، ده كان اسمه. المخدر ده كان على شكل مشروب ساخن، وكان لما بيتناوله المريض بينام ما بين 6 ساعات إلى يوم كامل، وبالتالي سيشو كان بيتمكن من إجراء العمليات الجراحية من غير ما المريض يشعر بالآلام. وبعد نجاح سيشو في تطوير المشروب المخدر ده قام بعديد من العمليات الجراحية كبتر الأعضاء واستئصال الأورام، وكان من ضمنها العملية اللي ذكرناها وتم فيها استئصال جزء من الثدي لامرأة مصابة بالسرطان.